وتقول لي من فرط الحنين تحبني، فأقول لا كي أستثير دلالها، فتضمني ضم الرؤوم لطفلها، وأجيب صمتا بالعناق سؤالها، فبحور أعيننا حديث مشاعر عجز الكلام عن النفوذ خلالها، ولكم تقول لنا العيون فصيحة تصف الغرامة وما ألذ مقالها، وتعود تسألني المليحة ما ترى، فرأيت وجنتها الخجول وخالها، فأجبتها بجواب أصدق عاشق زمن هواه فلا يمل وصالها، بقصيدة كتبت بنبض فؤاده، فأدام ضحكتها وأنعم بالها.